أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. So, استمع الحوار, listen to the dialogue. ثم أكمل العبارات, then complete the phrases. So just listen and repeat whatever you hear in the audio. Anybody can repeat. التدريب الثالث. نعم. التدريب الثالث. استمع إلى الحوار استمع إلى الحوار ثم أكمل العبارات. ثم أكمل العبارات. أكمل العبارات. أكمل العبارات. أين ستصوم رمضان هذه السنة يا إبراهيم؟ أين ستصوم رمضان يا إبراهيم؟ هذه السنة سنة يا إبراهيم. يا إبراهيم. سأصوم في مكة إن شاء الله. سأصوم في مكة إن شاء الله. وأين ستصوم أنت يا عمر؟ وأين ستصوم أنت يا عمر؟ سأصوم في المدينة إن شاء الله. سأصوم في المدينة إن شاء الله. هل ستحضر إلى مكة للعمرة؟ هل سأحضر إلى مكة العمرة؟ هل ستحضر هل ستحضر سأحضر إلى مكة للعمرة؟ Okay, next. سأعتمر في الأسبوع الأول من ستحضر رمضان. إلى مكة للعمرة. سأعتمر في الأسبوع الأول في سأعتمر في الأسبوع الأول من رمضان. هل ستقيم في فندق؟ هل ستقيم في الفندق؟ لا، سأقيم مع عمتي في المدينة. لا، سأقيم مع عمتي في المدينة. أنا سأقيم في فندق الحرمين في مكة. أنا سأقيم في فندق في مكة. فندق الحرمين. فندق الحرمين في مكة. أين ستقضي أيام العيد؟ أين ستقضي الأيام العيد؟ ستقضي أيام العيد. سأقضيها في المدينة. سأقضيها في المدينة. أنا سأقضيها في المدينة أيضا. أنا سأقضيها في المدينة أيضا. Next student. Now you will listen but you will not repeat. You will only complete the sentences. Okay? نعم. Anybody? Next student. التدريب الثالث. استمع إلى الحوار ثم أكمل العبارات. أين ستصوم رمضان هذه السنة يا إبراهيم؟ سأصوم في مكة إن شاء الله. What is in the first blank? إبراهيم سيصوم
سيصوم رمضان في مكة. Correct. وأين ستصوم أنت يا عمر؟ سأصوم في المدينة إن شاء الله. عمر سيصوم رمضان في مدينة. هل ستحضر إلى مكة للعمرة؟ سأعتمر في الأسبوع الأول من رمضان. سيعتمر عمر في الأسبوع الأول من رمضان. هل ستقيم في فندق؟ لا، سأقيم مع عمتي في المدينة. عمر ستقيم مع أمتي في المدينة. سيقيم مع أمه في المدينة. مع أما cierto. عمه. His أمي uncle. أمه. عمر ستقيم سيقيم أمته في المدينة. أمه. أمه. أنا سأقيم في فندق الحرمين في مكة. أين ستقضي أيام العيد؟ سأقضيها في المدينة. عمر سيقضي مجاكدي أيام في المدينة. في المدينة. أيام العيد في المدينة. أنا سأقضيها في المدينة أيضا. إبراهيم ستقضي سيقضي أيام العيد. سيقضي أيام العيد في المدينة أيضا. استمع إلى الفكرة. Listen to the paragraph. ثم أجب بنعم أو بلا. Then answer with yes or no. Next student, anybody can repeat. التدريب الرابع. التدريب الرابعة. استمع إلى الفقرة استمع إلى الفقرة ثم أجب بنعم أو لا. ثم أجب بنعم أو بلا. يقضي عامر عطلة شهر رمضان في مكة المكرمة. يقضي عامر عطلة رمضان في الشهر يقضي عامر عطلة في رمضان في الأردن رمضان في مكة. في مكة. هو يذهب في مع أسرته. يذهب عامر مع أسرتي إلى مكة. This is yes. نعم. Don't just repeat everything. Don't say anything else. Okay, just answer. Okay. عامر يعتمر ويصوم ويصلي. نعم. Just repeat whatever you hear. Okay. عامر يعمر عامر يعمر again في رمضان. عامر يعتمر ويصوم ويصلي. عامر يعتمر أو يصوم أو يصلي. يصوم أو not يصلي. أو. عامر يعتمر ويصوم ويصلي. عامر يعتمر ويصلي ويصوم ويصلي. ويقضي هو والأسرة أيام العيد في مكة. نعم. Repeat what he said. ويقضي عامر أيام العيد في مكة. وفي مكة.
هو وأسرته. وأسرته. Listen carefully. أوكي. وفي المدينة المنورة. وفي المدينة المنورة. في مكة والمدينة. في مكة والمدينة. يشعر عامر والأسرة بالسرور. يشعر عامر والأسرة بالسرور. طاف عامر 7 أشواط حول الكعبة. طاف عامر 7 أشواط حول الكعبة. ثم صلى ركعتين خلف مقام إبراهيم. ثم صلى عامر ركعتين خلف مقام إبراهيم. ثم حلق رأسه وخلع ثوب الإحرام بعد ذلك في الفندق. ثم حلق رأسه بعد طواف خلق حلق ثوبه وخلق ثوب الإحرام في الفندق. وخلق ثوب الإحرام في الفندق. خلعه. خلعه. Now you will answer the question Okay. in here only. From the beginning. You will not repeat anything, you will just answer this. Okay. التدريب الرابع. التدريب استمع إلى الرابع. الفقرة ثم أجب بنعم أو لا. يقضي عامر عطلة شهر رمضان في مكة المكرمة. نعم. لا. لا. هو يذهب مع أسرته. عامر Number 2. نعم. يعتمر ويصوم ويصلي نعم. ويقضي هو والأسرة أيام العيد في مكة وفي المدينة المنورة. نعم. في مكة والمدينة يشعر عامر والأسرة بالسرور. نعم. طاف عامر 7 أشواط حول الكعبة. نعم. لا 7 أشواط. لا 7. أوكي. لا. ثم صلى ركعتين خلف مقام إبراهيم. نعم. ثم حلق رأسه وخلع ثوب الإحرام بعد ذلك في الفندق. نعم. لا, it is not after Tawaf, it is after Maqam Ibrahim. لا. أوكي. لا. Yes. Because Safa and Marwa. And then number 9 is also La. He didn't, Yeah. not at home. Okay. Under Yes. نعم. Al-Ishun Ba'd al-Miyah. 124th lesson. Ajiban al-Asilati Mustainan Bisur. Answer the question making use of the picture. Next student. Anybody answer this question? أين تقضي عطلة الأسبوع؟ تقضي في عقلة الأسود في مكة. Okay. Next. ماذا تفعل في المكة؟ تفعل في المكة بعمرة؟ The answer is Atamiru fi Makkah. أفعل Atamiru, nothing else. Atamiru fi Makkah. أعتمل في مكة. Sorry. ماذا تفعل في المدينة المنورة؟ أعتمل زيارة. No. Then Azurul Masjid al-Nabawi fil Madinah. أزور مسجد النبوي
في المدينة. في المدينة. أين تقضي أيام العيد؟ What is this, Mali? Where do you spend Eid days? مع أسرة. أقضي أيام العيد مع الأسرة. أقضي أيام العيد مع أسرة. بما تشعر في مكة المكرمة؟ تشعر. How do you feel in Makkah al-Mukarramah? Good. حسنة. أشعر بالسرور. أشعر في الشرور. أشعر بالسرور. أشعر بالشرور. ماذا تفعل بعد الطواف؟ طواف. يصلي ركعتين أسعى بين الصفا والمروة. بين الصفا والمروة. أسعى بين أسعى بين الصفا والمروة. أسعى. التدريب الثاني second exercise تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال exchange the dialogue with your colleague like in the example متى العطلة when are the holidays العطلة في شهر رمضان the holidays are in the month of Ramadan أين تقضي العطلة where do you spend the holidays أقضيها في مكة I spend them in Makkah. Sanctuary. نعم. You are first. Yasini, you are second. نعم. Read the example. متى العطلة؟ العطلة في شهر رمضان. أين تقضي العطلة؟ أقضيها في مكة. متى شعبان؟ متى العطلة؟ متى العطلة؟ العطلة في شهر رمضان في شهر شعبان. أين تقضي العطلة؟ أقضيها في المدينة المنورة. متى العطلة؟ العطلة في شهر الشوال. أين تقضي العطلة؟ أقضيها في بنغلاديش. متى العطلة؟ العطلة في شهر المحرم. أين تقضي العطلة؟ أقضيها في تونس. متى العطلة؟ العطلة في شهر رجب. أين تقضي العطلة؟ أقضيها في الأردن. متى العطلة؟ العطلة في شهر الصفر. أين تقضي العطلة؟ أقضيها في باكستان. متى العطلة؟ العطلة في شهر ربيع الأول. أين تقضي العطلة؟ أقضيها في ماليزيا. شكرا. وإياكم. مريم إبراهيم. لديك أصفر كتاب. لديك لديك كتاب. كتاب أصفر. لديك كتاب لديك أصفر. كتاب أصفر. لديك كتاب أصفر. Are you a doctor? هل أنت طبيب؟
I have a book. لدي كتاب أحمر. لدي كتاب أحمر. You have لديك كتاب أحمر. لديك كتاب أحمر. أنت هل أنت طبيب؟ هل أنت طبيب؟ You have لديك كتاب أصفر. لديك كتاب أصفر. هل أنت طبيب؟ نعم أنا طبيب. Yes, I am doctor. Yes, I am doctor. نعم أنا طبيب. نعم أنا طبيب. Yes, I am doctor. I am a doctor. نعم أنا طبيب. Yes, I am doctor. I am a doctor. Anybody? The adults are eating. Adults راشدون. السيارة حمراء. The man and the woman. الرجال وامرأة يأكل أرزا. هو طبيب. هو طبيب. بيضة. بيضة. هي طالبة. هي طالبة. الولد والرجال يشربان ماء. The men الرجل تطبخ. الرجال يطبخون. يطبخون. هم يأكلون تفاحة. هم يأكلون تفاحا. طفلان. هي حمراء. هي حمراء. الأمر تشرب بالقهوة. تشرب قهوة. سيارتان سوداوان. الكلب كبير. الكلب كبير. الكرة حمراء. الأقلام خضراء. الراشدون لا يطبخون. الزهور صغيرة. الزهور صغيرة. هي تقرأ. هي تقرأ. هي تسبح. هي تسبح. الكلب صغير. الكلب صغير. الكلب أسود. الفلاورز زهور كبير. الزهور كبيرة. هو أخضر. هو أخضر. الكلب يأكل. الكلب يأكل. الجواز يجري. الجواد يجري. No, she is not sleeping. لا هي ليست لا هي نائمة. ليست نائمة. لديهما صحيفة. لديهما صحيفة. Yes, نعم هو ناعم. نعم هو نائم. The boy الولد نائم. الولد نائم. She has لديها سمكة. لديها سمكة. They are both هما نائمتان. هل هل الكلب يسبح؟ الكلب يسبح. They are eating. هم
يأكلون هم بيضا. يأكلون بيضا. هل جواد يسبح؟ هل الجواد يسبح؟ He is running. هو يجري. هو يجري. الرشاد يقرأ. راشد يقرأ. الراشد. التفاح حمراه. أخضر. Two bicycles. دراجتان حمروان. من صار نساء يسبح. النساء يسبحن. يسبحن. She has لديها صحيفة. لديها شطائر. شطائر. Sanchez Terry. Miss Sanchez, do you hear? Yes, sir. Okay. Answer this. لا أنا لست طبيبا. No, I am not a ماذا doctor. تشرب؟ ماذا تشرب? What are you drinking? No, لا أنا لست طبيبا. No, I am not a doctor. لا أنا لست طبيبا. ماذا ماذا تشرب؟ ماذا تشرب؟ What are you drinking? أنا أشرب ماء. أنا أشرب ماء. I am drinking water. لا أنا لست طبيبا. No, I am not a doctor. لا أنا أشرب الماء. أنا أشرب ماء. ماذا تشرب؟ What are you drinking? ماذا تشرب؟ نعم أنا طبيبا. No, I am not a doctor. أنا أشرب ماء. I am drinking water. أنا أشرب ماء. ماذا تأكلين؟ What are you eating? ماذا تأكلين? أنا أشرب ماء. I am drinking water. أنا أشرب أنا أشرب ماء. لا أنا لا. No, I am not a doctor. ماذا تأكلين؟ تأكلين. ماذا تأكلين؟ ماذا تأكلين؟ نعم أنا طبيبة. طبيب. طبيب. What are you drinking? ماذا تشرب؟ What are you eating? ماذا تأكلين؟ نعم أنا طبيبا. طبيبة. طبيب. ماذا تأكلين? What are you eating? ماذا تأكلين؟